السلام عليكم أصدقائي ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا في صحة جيدة إن شاء الله. اليوم سنتكلم عن خل التفاح وأهمية خل التفاح لدى الكنار. خل التفاح له أهمية كبيرة لطائر الكنار. يتكون خل التفاح من أحماض أمينية ومواد عضوية يقدم للطائر على طول السنة، وذلك بوضع 5 قطرات في مشربية الطائر مرة كل أسبوع، وهو معقم ومضاد حيوي يقوي مناعة الطائر ويقتل الفيروسات والفطريات عند الطائر. ينظف كبد وأمعاء الطائر وهو محفز طبيعي للتزاوج. يستخدم كذلك في حوض استحمام الطائر. يعطي للطائر ريش قوي ولامع ويقضي على الفاش وقمل الريش، وذلك بوضع نصف ملعقة صغيرة من خل التفاح في حوض الاستحمام. أما بالنسبة لمن يريد أن يقوم بإعداد خل التفاح بالمنزل فهو جد سهل ولا يكلف كثيرا. نحضر 4 تفاحات ووعاء زجاجي فارغ، وكذلك نحضر قماش شفاف وطوق بلاستيكي. نقطع التفاح ونضعه في الوعاء الزجاجي ونقوم بإغلاقه بقماش شفاف، ونحكم طوقه بطوق بلاستيكي. نضعه في مكان مظلم ودافئ، ويستحسن أن يكون هذا المكان في المطبخ، ونبقيه في مكان مظلم لمدة 15 يوما. نصفي الخل ونرمي التفاح المخمر. هكذا نحصل على خل التفاح طبيعي وصحي. لكم منا كامل التوفيق، ولا تنسوا أن تدعمونا بإعجاب ومشاركة الفيديو ليستفيد الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.